Message لدوك المصريين صحابه، عيني الحسود فيها وتا فيهم شي حقد وشي حسد ناري، تشدي امهم تبقاي تشد فيه ليهم. عرفتي شنو تيقول لك؟ تيبداو يهضروا بديك المصرية ديالهم مبعصله. مش ممكن، مش ممكن ال semi-final والكاس لا والغيرها يا احمد. ليه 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 يا رب؟ الله سبحانه دخلتهم في الكورة، نعمة الله عليكم، ويبقاو عليك تيبقاو تشكاو تما. لا الا دي سعادة البي المغرب لا ما ياخدوش الكاس يا سعادة البي، يا بقاو يبكيو عنا تما. ديما اللي بغى يمشي يدوز شي يومين تما عندهم يدي معاه بالزايد كلينيكس، فهمتي ولاد؟ بلا ما نبدا نخسر في الهضرة.